بكم في حلقة جديدة من مشروع ينجح. اليوم باش نحكيو على الأغلاط، كيفاش تغلط mais ترد الغلطة متاعك حاجة اللي هي باش تنجحك. غلط ما غلط ما تعديش كيك، لازمك ترد حاجة تعمل لك publicité وحاجة اللي هي تنجح معك الغلطة هذيك. أنا وليد الميلي، واليوم باش نحكيو في مشروع ينجح. كيفاش يزيدك بسيدك تعمل غلطه في وسط انت ال restaurant نتاعك، في وسط القهوة نتاعك، غلطه نتاع achat، غلطه نتاع pizzaiolo، والا غلطه نتاع قهواجي. انت عملت غلطه والا هو السيد عمل غلطه، وتردوها حاجة اللي هي معاك ماهيش contre ك. ديما راهو الغلطة تنجم تولي معاك ماهيش contre ك. Par exemple pizzaiolo عمل بيتزا هكايا معناتها اللي في عوض قال بيتزا معناتها اللي بال escalope، ال client يحبها sauce blanche، وانت هو السيد غلط في تصير الحكاية في قالب زربه هكا وفي قالب حكاية، خاطر فما une liste d'attente كبيرة ويحكي كل شيء، غلط في عوض يعمل sauce blanche عمل sauce rouge. تصير هيك البيتزا هذيك باش يصير لها؟ مش تلوحها، مش تعطيها بلاش، معناتها اللي الواحد من خدامه تنجم اذا كان هو معناتها اللي في اخر ليل ما صار حتى شيء، mais انت تنجم تعمل بها حاجة اخرى. شنو كنت نعمل انا وقت اللي كان عندي restaurant؟ انا مع 10 نتاع الليل ندور نقول لهم شنو فاش غلطتوا، معناتها فما بيتزا غلطت فيها شنو نعرفها انا، مثلا فما بيتزا فما ساندويتش غلط في عوض يحط اسكالوب حط escalope panée، يقعد على شيره هذاك مع 10 نتاع الليل في طنبك الشتاء في البرد، نحل live تاع الفيسبوك، اهلا وسهلا بكم في ال page نتاع الوحدة نتاعكم، اهلا وسهلا بكم، توا عندكم بيتزا بلاش للي يجي توا اول واحد لل pizzeria، اول واحد يجي توا ياخو بيتزا بلاش، ونقعد نعاود فيها مرحبا بكم الناس الكل، راهو عندنا بيتزا اللي هي سومها normalement 18 دينار ياخذها بلاش اول واحد فيكم يجيني لهنا ال pizzeria. يبقى تشوفها عاري ولابس شاد، عاري ولابس، راهو تشوف فيها مكراهب جاي من جيرات كل واللي على ساقيه واللي واحد كل شيء، شكون باش ياخذ الاولاني باش ياخذ بيتزا؟ راهو معناتها vraiment شوف نحكي لك. اما l'avantage تاع هذا شنو هو؟ لانك انت عملت حاجة originale اللي هي ولات publicité لك الواحد، خاطر هو ال live هذاك باش العباد برشا باش يوليو يتفرجوا فيه وبرشا باش يبداو يكومونتيو انا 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 انا، وتولي فما nombre de j'aime برشا على ال page، donc c'est une pub كبيرة برشا. Et en plus de ça حاجة اخرى اللي ما خلطوش على البيتزا واللي وعد مرته قال لها هاني خارج تو باش نجيب لك بيتزا بلاش، كي هو ما خلطش الاولاني اش باش يعمل؟ باش يشري بيتزا واحدة اخرى. Donc انا على البيتزا البلاش اللي هي كانت خسارة واللي هي كانت باش تتلوح، شنو عملت؟ بعت 4 5 بيتزات اخرين. لازمكم معناتها vraiment حكايات اللي هما ساعات حكايات فارغة mais تصنع منهم انت القوة نتاعك معناتها بالحق. توا par exemple انت غلطت والا صارت لانك انت شريت معناتها اللي matière اللي هي ما تبعتش، شريت بيكون، شريت bresaola، شريت معناتها اللي جبن spécial اللي هو فما بيتزا بتاعه ما خرجتش وقريب يفسد. شنو تعمل انت؟ ما تخليه يفسد ويتلوح، لا تعمل برومو، تعمل برومو باهيه في البيتزا هذيك في كل وحده، والا تحط راهو اذا كان تاخذ deux pizzas مثلا اللي اسكالوب راهو عندكم supplément bacon بلاش. انت باش تشجع على انه العباد تاخذ اكثر، اي انت هذاك اللي كنت باش تلوحه هاك الواحد هاك البيكون والا هاك شنو ال matière اللي انت خذيتها معناتها الوحدة الجبن هذاك تولي تحطه supplément باش العباد كي تجي وتاخذ كل وحده هذيك بلاش يشيخ عليها الحكاية، يشيخ عليها الحكاية. شو يولي يعمل؟ يولي ساعة non seulement ذاق اللي ما تباعش يولي الجمعة الجاية ياخذ منه باش يولي يخرج لك، et en même temps عملت معاه فازة باهيه، وهذا كله باش يشجع على المبيعات اكثر وباش يولي يخليك حاجة. Donc ce qui fait حتى شيء ما تخسره، حتى غلطه ما تصير وانت معناتها اللي تخسر منها، لازم كل الاغلاط هذوكم لازمك تربحهم ولازمك تردهم هما نقاط القوة نتاعك، ولازمك تعمل بهم حتى ال buzz في وسط الواحد. معناتها كي تعمل انت ساندويتش اللي هو كان ب 10000 تردوا معناتها اللي انا باش تر الحق ولا حاجة، معناتها اللي في معناتها période creuse خاطر باش السلعة هذيك ما تتلوحش، راهو تولي حاجة بالنسبة لك انت bénéfique، راك ذوقت العباد الحاجة اللي حاجتك بها تذوقها، et en même temps معناتها اللي ربحت انه هي السلعة هذيك ما تلوحتش. Voilà، انا وليد الميلي وكانت هذه حلقة اليوم، وان شاء الله تتقابلوا في الحلقة الجاية. تشاو تشاو.